اليوم رحلتنا على جزر الأميرات. من جزر المنفى إلى جزر السحر والجمال. بعود تاريخ تسميتها بهذا الاسم إلى العهد البيزنطي، والسبب أنه كانت تستخدم بغرض نفي الأمراء. تقع هاي الجزر في الطرف الآسيوي من اسطنبول في بحر مرمرة، وهي بتتألف من 9 جزر، أهمها كنالا أدا، برغاز أداس، هيبلة أدا، وآخر وحدة وأكبرهن بيوك أدا، واللي رح أخذكم عليها بزيارة اليوم هي الجزيرة الكبرى. رحلة إسطنبولية بنكهة مختلفة تماماً، وخاصة بطريقها البحري مع صوت النورس اللي بيرافقنا طول الطريق لأمواج البحر الساحرة اللي ما ممكن تنسوها. صح الطريق هو طويل كتير، بس ولكن مع هاي الإطلالة مستحيل إنه تملوا. اليوم أخذكم على إحدى الجزر الموجودة في اسطنبول. Hasretlik yüzün vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalbim seni unutur mu? طبعاً أصدقائي، مثل ما شفتوا هي من إحدى الفعاليات اللي بيعملوها بالسفينة ليعملوا جو للناس، لأنه الرحلة طويلة والطريق طويل، فبيحاولوا يعملوا أجواء لطيفة. بس عن جد الطريق كتير حلو وله متعة خاصة، والشاب صوته كتير مرتب وظريف. هلا مثل ما انتم شايفين وصلنا عند الجزيرة، بس ما بعرف هل يا ترى هي الجزيرة الكبيرة هي ولا اللي بعدها، هلا رح نسأل ونشوف. بس باينتها هي جزيرة صغيرة، باينتها هلا رح نشوف سوا. لا هاي ما لها الجزيرة الكبيرة، هاي كنالدا تيرمينالا. طيب لنا شوي ورح نوصل، هي آخر محطة قلنا رح نوصل، بس عن جد الوقت كتير تأخر، يعني قربت تغيب الشمس، 1.5 ساعة تقريبا أكل الطريق، فبالرجعة كمان رح يكون 1.5 ساعة. رح أحاول قدر الإمكان أعدل أصور، إن شاء الله أقدر أغطي لكم المكان كله، تابعوني. وصلنا بعد طريق 1.5 ساعة، بس ولكن ما ممكن تشعروا بطول الوقت، لأنه الطريق كله جزر وأشجار وغابات مطلة على البحر، وهذا الشيء كفيل بأنه ينسيكم كل شيء. وأول ما رح توصلوا لهي الجزيرة رح تحسوا بأنكم وصلتوا لعالم تاني بعيد عن اسطنبول، وبعيد عن الزحمة والدخان وضجيج السيارات. رح تلاقوا حالكم بمكان مختلف وهادئ تماماً، لدرجة إنه ما تسمعوا غير صوت الموج وطيور النورس. أصدقاء، مثل ما انتم شايفين هلا نحن بالميدان تبع الجزيرة. هذا الميدان اسمه بيوك أدا ميدان، فيه هذا البرج. أصدقاء، أنا هي أول مرة بيجي لهون، بس ولكن شفت الناس عم تحكي إنه كان أولي في أحصنة بدل هاي العربات، كان في أحصنة وبتجر عربات، فالناس بتطلع وتعمل جولة بالأحصنة مثل ما انتم شايفين هاي العربانة. هدول الجزر سموهم جزر الأميرات. من زمن البيزنطي كانوا ينفوا الأمراء
والأميرات الفاسدين لهون لهي المناطق، لأنه ما في حدا، فكانوا ينفون لهون. مثل ما لكم شايفين كلها شجر وكلها خضار وهدوء مو طبيعي. سيارات كتير جدا جدا قليلة. شوفوا حتى هي باصات تبع الدولة. هاي السيارة الوحيدة لحد الآن اللي شفتها. الجزيرة مثل ما اسمها بيدلنا كبيرة جداً، ومن المستحيل أنه تقدروا تكتشفوها وتزوروا كل الأماكن والمواقع بيوم واحد. طبعا مثل ما لكم شايفين حتى في أوتيلات هون. هي الأوتيلات متواضعة وقديمة شوي. ما بعرف شو الأسعار، يعني ما راح أسأل لأنه ما بدي أضل، بس يعني ظريفين. وهي هلا أول معلم رح نشوفه هون موجود في منتصف هاي الجزيرة، واللي هو على الأغلب كنيسة. رح نشوفه سوا. هاي هي الكنيسة. كنيسة طبعا مثل ما كنتم شايفين. شوفوا حتى الختايرة بيستخدموا البسكليتات هون. أنا بحاول أفوت على الحارات أكتر لحتى أكتشف لكم الجزيرة أكتر. شوف في جواتها. كتير هادي لدرجة أنه ما تسمع غير صوت البحر، صوت السفن الجاي من بعيد، وصوت النورس. وهي النورس والقطط عم بياكلوا مع بعض. سكان هاي الجزيرة يعتبروا من أثرياء اسطنبول. غالبية الناس اللي تعيش هون هي الناس اللي قاعدة بدها تقعد وترتاح. Bak bisiklet kullanırken efektinin tekerleklerin arasına girer ve kaza yaparsın. Ama topla. يا سلام على الناس، شو ما أحلاهم. وقفتها للبنت وقالت لها انتبهي إنه تنورتك ما تعلق بالجنزير تبع البسكليت، وممكن تنشق التنورة تبعك وتقعي بمشكلة. يا سلام، حبيت الموقف. أوه ماي جاد. بس عن جد المكان كتير حلو. المكان هون كتير رائع. يا ريت أنا لو عندي بيت هون وأبقى منفي هون على طول. والله يا ريت عندي هون وينفوني أنا يتركوني هون. خلاص ما عاد بدي. أحلى منفى والله. بس أكيد يعني بهذاك الزمن ما كانت هيك الجزيرة، يعني كانوا ينفون لهون. عجب هل يا ترى لأنه أمراء مثلا كانوا يعملوا لهم كمان قصور وهي القصص، ولا كيف؟ ما بعرف. البيوت كمان كثير قديمة مثل ما كنتم شايفين يعني. والجديد إذا انتبهتوا على اللي جنبه هو محدث تحديث. وطبعا ومن طلب العلا صعد الأعالي. ما رح نستسلم لحتى نوصل للمكان اللي بدي هو أنا. إن شاء الله ما أضيع، إنه هاي أصير منفي هون. أنفي أنتفى لمدة يوم هون. زضعت راح يروح علي القارب وأبقى هون، فدعولي ما أضيع. مثل ما حكيت لكم، حاولت قدر الإمكان أغطي لكم المكان
بس الوقت كتير ضيق والمكان كتير كبير، وما ممكن إنه أقدر أصور الجزيرة بأكملها، شوارعها وأزهارها وريحتها الجميلة والمناظر اللي ممكن تسحر كل حدا يجي عليها وما تتركه لحتى يوعدها بزيارة تانية. أصدقائي هلأ أنا تأخرت، كنت برقد لحتى ألحق بقي 5 دقايق للقارب قبل ما تغيب الشمس. لازم أطلع لأنه الطريق عندي 1.5 ساعة. وطبعاً لا تسألوني عن المنظر عند غياب الشمس، لأنه عن جد ممكن تكون من أجمل وأروع المناظر اللي شفتها بحياتي، وبدعوكم أنه تجوا وتشوفوا هذا المنظر. إذا عجبكم هذا الفيديو وبتحبوا أعملكم رحلة على الجزر الثانية نكتشفها مع بعض، كتبولي بالتعليقات وعطوني رأيكم بهي الجزيرة، ولا تنسوني من دعمكم لحتى أتابع معكم. ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك ومشاركته مع الأصدقاء لحتى أستمر معكم وأقدر أغطي لكم أماكن ظريفة وجديدة. كل الحب لكم أصدقائي، ودمتم بخير وإلى اللقاء.